بيكم في تاني يوم في دهب. وصحيح اليوم ده مليان تجارب تحفه، بس اليوم كله كان ماشي غلط معايا. وصحيح كان نفسي اقعد في وسط الجبل، بس يا ريتني ما رحت. نبدا اليوم من اوله صباح الخير صباح النور على البنور. نبدا يومنا من 7 الصبح، رحنا فطرنا فطار الفندق اللي هو مش احسن حاجه، بس اصلا زي ما قلت لكم اختيار الفندق كان غلط. وطبعا زي ما انتوا عارفين فاكهه يعني بحر وبحر يعني فاكهه. ومش بس كده، رحنا جبنا سناكس عشان زي ما انتوا عارفين البحر بيجوع. وبعد كده اتحركنا في المواصله المفضله في دهب النص نقل، وعلى قد ما ظهرنا بيتكسر في العربيه بس بجد تجربه بتكون تحفه. وبجد كفايه كميه المناظر اللي شفناها بجد تحفه. وهنا اخيرا كنا وصلنا البلو هول، ومحتاجه اوريكم بجد منظر البحر كان تحفه ازاي. عامه خلاص انا لقيت نفسي في دهب، انا اصلا دهبويه يا جماعه. حبيبي اتفضل. المهم قلنا نطلع الجبل ونتصور فوق، وحقيقه خدنا شويه صور بجد تحفه. صحيح كانوا بيستعجلونا كل شويه، بس كان مشرف الرحله معانا فعادي. فنزلنا من الجبل وبعد كده نزلنا الميه، وحقيقي بصوا التحفه الفنيه، عالم تاني تحت الميه سبحان الله، بجد من امتع لحظات حياتي. وما تقلقوش صورت لكم كتير قوي تحت الميه، هتلاقوا الفيديو كامل في المكان الاحمر. المهم طلعنا من الميه وبعد كده ركبنا الزودياك، ودي لقطه سينمائيه يا ريت تسقفوا لي عليها، واخدت شويه صور بجد تحفه. انتوا شايفين المنظر قد ايه سبحان الله، بجد تحفه. حرفيا احنا كنا في نص الجبال والميه شكلها بجد حلوه قوي. طيب بعد كده نزلنا من الزودياك وركبنا مواصلتنا المفضله، ووصلنا على الجزيره اللي انا نسيت اسمها اصلا، بس حقيقي الميه هناك سبحان الله بجد كانت صافيه بشكل مش طبيعي. عاوزه الم كل حيوانات دهب واخدهم معايا بجد. وبعد ما قعدنا هناك شويه اتحركنا بالعربيه وبعديها على الزودياك، وهنا كان اليوم ماشي معايا غلط بطريقه مش طبيعيه، يعني تقريبا عيطت بتاع 4-5 مرات في اليوم ده. المهم رجعنا الفندق غيرنا ونزلنا اكلنا، وصدقوني هنا كنت بحاول اعمل خير بس اتعضيت من الكلب، بس يعني عدت على خير الحمد لله. خلاص قلنا اليوم مش بتاعي النهارده. هنا تقريبا كنت بعيط تاني، بس صدقوني انا لو حكيت لكم حصل معايا ايه مش يعني هتقعدوا تعيطوا معايا. وهنا كنا وصلنا الجبل، وحقيقي القعده دي كانت تحفه، بس يعني ما كانتش تحفه بالنسبه لي خالص، ان حاجه بسيطه كده اتكب عليا براد الشاي وهو سخن، دي حاجه بسيطه من الحاجات اللي حصلت النهارده. المهم هسيبكم تتفرجوا شويه. القعده كانت حلوه صح، بس المشكله هنا لما قلت اغير جو واطلع الجبل. هسيبكم بقى تكتشفوا ايه اللي حصل في المكان الاحمر، روحوا شوفوا الفلوج وهتعرفوا كل حاجه بالتفصيل. عشان بتسالوني بطلع دهب مع مين، انا دهب دايما بطلعها مع جبريل، فهعمل له منشن لو عاوزين تطلعوا رحله ابعتوا له وهيبعت لكم التفاصيل.